طال عمرك ان والدي الله يغفر له توفى قبل اخوي بفتره اللي هو سعيد. وبيت سعيد قريب من المقبره اللي والدي مقبور فيها الله يرحمهم جميعا. الله يغفر له. كل ما جيته زياره رحت من عنده ازور القبر، واذا رجعت عليه بينت علي اثار التاثير وكذا ما شاء الله والعبار. قال لي ما دام انك كذا لا عاد تروح لا عاد تزور القبر، يعني تأثر على نفسك، وهذه قضى الله قدر، يعني ما انت براد شيء. فجات القصيد. الله الله الله. يقول يا سعيد احب القبر من حب راعيه، لا تلومني لا رحت يمه وجيته. يا سعيد احب القبر من حب من فيه، اللي تحت بيده الثرى ما نسيته. قبر العديم اللي بعيد المغازيه، يا ليتني في وسط قبره فديته. اللي على طول الليالي مصافيه، والله ما اخبر يوم واحد عصيته. يامر ونفذ ما يريده ويبغيه، حتى ولو يطلب عيوني عطيته. اجيه من بد المخاليق وارضيه، واللي يريده في الحياه احتسيته. قلبي على قلبه ونفسي تراعيه، ولا اذكر اني في حياتي جفيته. واللي دعاني قلت في الحال لبيه، لو كان عيني في كراهه مبيته. اجيه من بد المخاليق وارضيه، واللي يريده في الحياه احتسيته. قلبي على قلبه ونفسي تراعيه، ولا اذكر اني في حياتي جفيته. وهو علي درع الذري مذاريه، درع اللي اجار الزمان اكتسيته. درعني نومسني لبوسه وطاريه، وان ضقت من سود الليالي نصيته. درع على ربعه وحربه معاديه، ومن غيرها ابشر بالسعد لا نخيته. واليوم مالي غير ذسره وطاريه، والامل من مظنون عيني طويته. عليه دمعي جاريات مساقيه، يا رب صبرني بعد ما خذيته. يا نفس عز الله حبيب سفقتيه، ونشهد ان فرق الحبايب مميت. الله الله الله. ونشهد ان فرق الحبايب مميتة. الله الله. صح لسانك. صح بدك. بيض الله وجهك، والله يغفر لوالدك. آمين. ويغفر لاخوك سعيد. امين. الله يغفر.